أعزائي المشاهدين، هل تساءلتم يوما لماذا وضع رب الكون ميمتين في اسم حبيبه صلى الله عليه وسلم؟ اسم محمد مكون من 4 أحرف، وهي ميم ها ميم دال. لفهم ذلك لا بد من فهم أصل الكلمة المقدسة لا إله إلا الله، أي لا إله إلا الله. هذا الإقرار ليس مجرد كلام، بل هو تسبيح لا مثيل له لجلال الله. عندما يستقر هذا اليقين في أعماق القلب، يصبح الجزء الثاني من الكلمة أسهل فهما. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي المصطفى نفسه، حبيب الله صلى الله عليه وسلم نفسه، خاتم رسل الله. الميم الأول من اسم محمد صلى الله. محيط يتسع فيه الكون بأكمله، الشمس والقمر والمجرات ومليارات النجوم والكواكب كلها في حضن هذا الميم الواحد، لأن كل هذا خلق من نور النبي صلى الله عليه وسلم. كل شيء وجد من أشعة نور محمد صلى الله عليه وسلم. هذه الميم الأولى تخبرنا. يا رجل، إذا كنت تبحث عن المعرفة فغوص في هذا المحيط، لأن هذا هو المحيط الذي يختبئ فيه كنز تسبيح الله. بعد الميم الأولى يأتي حرف الحاء في إشارة إلى الحمد، أي تسبيح الله. أراد الله أن يحمد حبيبه صلى الله عليه وسلم عند حمده، وكأن أجمل تسبيح لله ذكر حبيبه صلى الله عليه وسلم. ثم تأتي الميم الثانية فيخبرنا هذا أن هذا الاسم لا يتضمن التسبيح فقط، بل الحياة أيضا، أي أن كل شيء في الكون حي يتنفس ويتحرك بفضل هذه الميم. كل ما في الأرض والسماء بيد الله. وهذا كله يفهم من خلال حقيقة اسم محمد صلى الله عليه وسلم. وأخيرا يأتي الدال. هذا الدال دليل، برهان، نور. هذه شهادة أن محمدا صلى الله عليه وسلم هو خاتم رسل الله. هذا الدال هو في الواقع باب الهداية. من قبل هذه الشهادة فقد وجد الهداية ووجد النجاة. هذان الميم ليس مجرد حرفين، بل هما في الواقع خلاصة عالمي. هذان الميم بابان للمحبة والمودة، لا يمر بهما قلب يجد السكينة. ضع يدك على قلبك للحظة وفكر ما سر الميم في اسم من اسمه نور في كل حرف. محمد صلى الله عليه وسلم يعني من يحمد مرارا وتكرارا. باسم سيدي المبارك حياتي فداء. اللهم اجعل في اسمك صلى الله عليه وسلم ميمتين، ليعلم الكون أن حمد المصطفى صلى الله عليه وسلم لا يحصى في لحظة. هذا الحمد سيتكرر، سيبقى في كل وقت إلى يوم القيامة. قال العشاق: الميم الأول هو حبيب الله الذي لم يسقط، والميم الثاني هو حبيب قلوب العشاق، أي أن الميم الأول مرآة محبة الرب، والميم الثاني محبة الخلق. ما أجمل هذا المشهد. من جهة يقول الله تعالى: لولا أنت ما خلقت الكون يا حبيبي، لولاك ما خلقت الكون. ومن جهة أخرى تهتف الأمة كلها: يا رسول الله، نفديك بقلوبنا وأرواحنا. يقول أهل التصوف إن 4 شموس مختبئة في حروف اسم محمد، أي أن الأسرار مخفية. الأول ميم يساوي نور النبوة، حاء يساوي نور الهدى. الثاني ميم يساوي نور الشريعة. داء يساوي نور البقاء والبقاء. وعندما تجتمع هذه الأنوار ال4 تشرق شمس تنير حتى قبور القلوب. قال علماء أبجد إن حساب الميم هو 40. ميمان يساوي 80. وهنا يكمن سر كمال الله تعالى للمصطفى صلى الله عليه وسلم في كل علم، ظاهرا وباطنا، أي أنه كان يدعى صلى الله عليه وسلم أميا ظاهرا، وأعطي باطنا علما لم يعط لأحد قبله. إن كونه أميا من أعظم كمالات النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا إعلان بأن هو أكبر من علم محمد، إلهي لا بشري. يقول أهل العلم
إن الملائكة إذا سمعت اسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم اهتزت أجنحتها وسجدت خشوعا، لأنهم يعلمون أن هذا هو الاسم الذي رفعه الله تعالى بقوله وارفعه واذكره. عندما يقول أهل الأرض محمد صلى الله عليه وسلم تنزل على قلوبهم راحة كأنها غسلت كل الأحزان. هذا الاسم ليس مجرد اسم، إنه دواء المصابين وروح المحبين وسكينة القلوب المضطربة. هيا إلى التضحية. ما أجمل أن يذكر اسمك أهل الأرض، تسجد الملائكة احتراما ويهتز العرش وتنفتح أبواب الرحمة. اللهم اجعلنا جميعا من محبي الرسل، واجعل أجيالنا القادمة رسلا على نهج النبي. أنفاسنا تجري ما دام النبي سندعوه، وما دام الدم في عروقنا سنسبحه ونمجده. لمشاهدة هذه الفيديوهات القيمة لايك للفيديو واشترك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.